السلام عليكم. اليوم جايب لكم تطبيق جميل جدا، وهو تطبيق المسجل السهل. بصراحة التطبيق هذا بيه عدة مميزات، من ضمنها صدى الصوت وإزالة الضوضاء، وعندك تسجيل الملاحظات الصوتية، وتقدر بهذا التطبيق إزالة الضجيج يعني من التسجيل اللي تسجله، يكون الصوت القريب على اللاقطة هو اللي يعني شلون نقول موجه أثناء التسجيل. أما الصوت البعيد فيكون خافت إلى درجة يعني بحيث ما يكون يعني عن طريق ملاحظة صوتية إلا تلاحظ حتى تشوف التسجيل. عندك تقدر تسجل الموسيقى والصوت العام، تقدر تسجل ملفات عالية الجودة. راح نخلي النموذج بآخر الفيديو، الرابط تحت الفيديو. لا تنسون دعمنا شباب. اعتزل ذكر الأغاني والغزل، واترك اللهو وجانب من هزل، ودع اللهو لأيام الصبا، فلأيام الصبا نجم أفل، ودع الغادة لا تحفل بها، تمسي في عز رفيع وتجل.